بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في هذا اللقاء أذكر لكم أن معنى الرب سبحانه وتعالى. الرب هو الله الخالق الرازق المتصرف في الكون بأسره. ربي جتشون مالي، ربي إنو جتش جدوف ديبي نساء. الرب ربين هو إني الله، ربي توكج. الرازق المهي المميت الضار النافع المعطي المانع. ربين كينا وهنده كدلغو إسا، ربي جتشون إسا. رب العالمين مكان كوني اسم من أسماء الله سبحانه وتعالى، مكا أسماء ربي حسنى تيتين كرتمو التي يدعى بها ويقدس بها ويمجد بها. كربين كينا اتين كرتمو كيتين أمو كل فمو كيتين قد فمو. مكان كوني مكا ربي كيناتي. هدون أغرتي أنبياء دعاء إساني كيستي مكا كان دبتو، مكا كان انكرتو. نمني هندي مخلوق هندي يرو واكرتو يا ربي يا ربي يا ربي جل. كناف مكان كن هدو أغرتي قرآن كيستي دبتا ميجرا نانو بكي إبا سغالي أوليتي دبتا ميجرا. إبا سغال ذكر في القرآن الكريم أكثر من 900 موضع. بكي أغرتي إبا سغالي أول إرتي دبتا ميجرا. كوني جتشون هدو منا نغرتي وان إني معنا إني قبو ربوبي ما إسا وهدو فكيسا وان قبو جتشا يرودو عاي كيستي هدو منا مكان كوني دبتا ما كناف قرآن كيستي مكان كوني باإنان دبتا ميجرا جتشا. أكسو من اللي يرو دبتا مكانا مضاف تهيتي باإنان خلقت اركفامات دبتا يضاف إلى الخلق عموما وخصوصا. فكيناف رب العالمين، رب العالمين يوجنو ربي عالم هنداتي، عالم جتشون وربي ملجر هندا. رب السماوات والأرض، ربي سماوات أفدتشي، رب الملائكة، رب العرش. أكنا يوجنو ربي ملائكة، ربي عرشي، ربي خلقي، ربي عالم. أكنا يوجنو عمومة اللي خصوصة اللي مكان كن اركفاميتي كان دبتا موجتشا أدت أغرتي باإنان أدن دبتم إضافات هيتي دبتما. كنمو مال أرقسيسا ربين كينا سبحان الله تصرف واهند كوني كان كيستي كان تو إسا ككينو إسا كالأوة إسا كأجيسو إسا كجراجسو إسا كاسو إسا كغدبوسو إسا كان هي كهيومسو كدرومسو إسا كبيسسو كولالكسو إسا وهندا وغرتي وانتي دلقو ربين كينا كل يوم هو في شأن. وهندا قويا هندا كيست شأني جتشو مالي كان جراجسو كان أجيسو كان غرتي قباجسو كان دبسيسو كان شومو كان شارو. معنى كان فكيسا قباجتشا معنى ربوبي ما قوتو. كنافو معنى كان واكتشون ربوبي ما ربي كان واكتشون مال الرتين وقجل كدوبا ربينو واكتشون رتي قجل شايجا. ربين كونين كوني أكنمان ورّي أغرتي كونين كوني وني أجرو كوني أكنمان أرقمي صدفة أرقمي ورّي جرو ربي ما واكتور ربوبي ما ربي كينا واكتو وانتي توكو كصدفة أرقمي جرو ربي كينا تورقم سيسي. مخلوق ربي كيناتي خالقني أمو الآن إسا
tokkolleen ka agartee isa waliin waa uumes hin jiru ka wanti tokko ka isaan ala uumamtellee hin jirtu. Kanaaf rabbi jechuun ma'anaa hedduu qaba. Quraana keessatti illee bakkee hedduutti dubbatamee jira. Kanaaf rububiyyummaa rabbii beekuun uluhiyyummaa isaallee beekuu nama qabsiisa. Eega agartee rabbiyyummaa beekan rabbiin waa hundaan milkaan tasarrufaan khilqaan eega ka adda bahu taate cibaadaanillee adda bahuu nama lazzamaa. Kanaaf jecha warra agartee rabbiyyummaa rububiyyummaa isaatiin beekee akkasuma eega rububiyyummaa rabbiif aqarraree ubudiyyummaa yookaan ammoo rabbiif agartee gadi godhachuu rabbi qofa gabbaruun warra rabbiin tokkochoomsullee rabbiin nu haa taasisu. Kanaaf ma'anaan agartee gabaabbinaan ma'anaan rabbii maqaan kun agartee hedduminaan du'aayii keessatti namni hundi ittiin kadhata. Ittiin kadhatuun akkasumallee ittiin tawassula ta'uun akkaan barbaachisaa. Rabbii warra agartee isaan tawassula tahee itti milkaa'u rabbiin nu haa taasisu. وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.